بكثر ما عالصدر يتزاحم الاسهام، الهوى بصدره طلع لو طاب مثلم. الجاذبية هناك ضد عباس، شما يوقف يطيح تريده يستسلم. من ما مد لجفه عرفت هذا وداع، من ما مد لجفه عرفت هذا وداع. منتدى كتابات للشعر الشعبي. يا الله، الشامية العظيمة خدام الحسين جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جئتكم من مدينة علي، فعلى حب علي وشئتم أن نبتدئ، اسمعونا صلاة تليق بمحمد وآل محمد. عندما عاد الإمام الحسين عليه السلام من مصرع أبي الفضل العباس، فاستقبلته السيدة زينب، ودار الحديث بينهما، وكان الحديث طويل كصبر زينب. ولكن أثناء الحديث سألته السيدة زينب: لماذا لم يعد أبي الفضل معك إلى الخيام؟ فقال: كسرت ظهر تشرح حالة العباس، أول مرة أشوفه هواي متألم، إذا على رده صعب الرد مو بالكيف، ما يقدر يرد حتى على اللي يسلم. إذا على رده صعب الرد مو بالكيف، ما يقدر يرد حتى على اللي يسلم. بكثر ما عالصدر يتزاحم الاسهام، الهوى بصدره طلع لو طاب مثلم. السهم بكثر ما عالصدر يتزاحم الاسهام، الهوى بصدره طلع لو طاب مثلم. السهم حب عين اخوي بوقت قلة شوف، وما عزها ابو فاضل ينطي متعلم، واخوي الكرم منه بكل شي متعلم. حتى الجاذبية هناك ضد عباس، حتى الجاذبية هناك ضد عباس، شما يوقف يطيح تريده يستسلم، شما يوقف يطيح تريده يستسلم. غاف من العطش مو من تعب عباس، غاف من العطش مو من تعب عباس، والعطشان يغفى يفز بماي متحلم. شبكته من ما مد لجفه عرفت هذا وداع، من ما مد لجفه عرفت هذا وداع. مو بس حيل قلب بكربلة تهدم، شبكته وقبل لا شمه سألنا عليك، شبكته وقبل لا شمه سألنا عليك. الله يعين قلبي شكان من مأتم، ما حاكيت اذانا انسدت من الدم. رغم كل هذا لسه الشمر ظل محتار، احسه يقول طايح لكن يتقدم. ودعته وقمت من يم مواس الماي، من ما ضاق لسه الماي يتندم. واذا تسأليني ودعته وقمت من يم مواس الماي، من ما ضاق لسه الماي يتندم. واذا تسألين عن نصار بالعباس، كسرت ظهر تشرح حالة العباس، أول مرة أشوفه هواي متألم. صلى على محمد وآل محمد. بما أن الإمام الحسين عبره قبل أن يكون عبره، فهي رسالة أو شكوى للإمام علي عليه السلام. أستحم نسم ترى وياك مولاي، أستحم نسم ترى وياك مولاي، اللي يشيل اسمك وجوبا فاهمك زين، وكون براسه شايل غيرتك دوم، بفعل الخير يسرع ماكو بعدين، وكون بجفه يمسح روس الايتام، مو بس للمحابس حاط شفين، ومو جيران اكون بجفه يمسح روس الايتام، مو بس للمحابس حاط شفين، ومو جيران نام وهو جوعان، ويجي عاشور ويثوب للحسين. علي نشكي لك من القاعد يصير، اليم ترقابنا بحلق السكاكين، التراب ترابنا. وقبور نيجار، وفوق قبورنا بيوت السلاطين. منين نجيب مثلك يحكم الناس ببساطة شخصك وعقليته بالدين؟ كرسيك منين نجيب مثلك يحكم الناس ببساطة شخصك وعقليته بالدين؟ كرسيك خشب بس انت الماس، وخيرك كان تغرف منه صوبين. كرسيك خشب بس انت الماس، وخيرك كان تغرف منه صوبين. لا عندك حماية ولا أهل قوط، ولا عندك بكل دربونه بيتين. ما عندك حماية ولا أهل قوط، ولا عندك بكل دربونه بيتين. على وحدك علي والعقبك تراب، مشيت انت وعلى الدنيا السلامة. يا الحكم باسمك يحكي للناس، بس ما حسبه وش قد اليتامى، بس ما حسبه وش قد اليتامى. باسم الدين صار البوق مولاي، الحرام يبوق بس فاتح الثامة. باسم الدين صار البوق مولاي، الحرام يبوق بس فاتح الثامة. العمامة الطاهرة سمعتها بالطين، وصفت للبوق والصك العمامة. العمامة الطاهرة سمعتها بالطين، وصفت للبوق والصك العمامة. الله يرحم عدلك راح وياك، على خلافك مشت ذيك الشهامة. على واحد الله يرحم عدلك راح وياك، على خلافك مشت ذيك الشهامة. على وحدك علي والعقبك تراب، مشيت انت وعلى الدنيا السلام. وصلى على محمد وآل محمد.